مطبق سمك زبيدي عراقي على اصوله. حطبخه لاول مرة بالعراق في بغداد. تعالوا نسويه سويه ونشوف طريقه تحضيره. نعصر عليه ليمون، كركم، كاري وملح بس بدون اي اضافات. نخلطن بهذا الشكل. نبدا نرشن على السمك. مبهر عندنا وجاهز. هسه قبل ناخذه على القلي. بسم الله نقلي السمك. ما شاء الله نفس الطاولة قليت بيها السمك. هسه اقول بسم الله ونزل بصل. هسه نحمس البصل حمسه مرتبه، نومي بصره حمسه مرتبه ويا البصل. وهنا ننزل الكرفس العراقي. بسم الله الرحمن الرحيم. شوية كركم، كاري، شوية فلفل اسود، كمون، كزبره مطحونه، بهارات سمك، رشه ملح، كشمش. بسم الله الرحمن الرحيم. الحشوه جاهزة عندنا، نخليها على صفحة. جدر نضيف بيه مي حار يفور، ورشه ملح، نقول بسم الله وننزل التمه. خاشوقه صغيرة كركم. اول ما يستوي عندنا التمن حسب هذا الشكل انه استوى عندنا، نصفي التمن. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسه نفس الجدر مال التمن نصفط بيه السمك، وبعدين ننزل بالحشوه. وهسه اقول بسم الله ونزل التمن. نغطي الجدر ونعوفه يتهدر على نار ناصية لمدة 5 دقائق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مطبق زبيدي. شوفوا لي هاي اللوحة الفنية. ناخذ شوية سمك، الزبد صاير صدق يبكي.